تكلموه بس بطلوا ولكن يعني النظافة ما هي الشيء تشيله جدران الفصل، طاولات الفصل، نظام الفصل لازم يكون نظيف. جيت من خامس ليه ما مسحته؟ شلون؟ أول كل شوي نظفت مشكلة عند المية وما شلته من نظيف ها؟ ايش هذا؟ هذا قاعد عليه عندنا مجلس على حق خلاص انتهى. هذا طاولة نظفها لكن نفس الحكاية نظيفة هذه. الله يقوم عشان تسجل صديقة. نظافة الطاولة، نظافة المكان، نظافة الجدران، نظافة الشخصية. فصل نظيف يعني، حافظوا على النظافة، حاولوا انكم تجملون الطاولات اللي عليها كتابات الواحد يمسحها، ما يترك كتاب على الطاولة. الآن شوف ترى الطالب معرفة من النظافة، إذا هو منظم مرتب نظيف بالبيت تجدينه نظيف. إذا هو هامل معناته هذا تعبير. اي نعم. الأدب وصف. اي نعم. إذا أنت نظيف بالبيت معناته راح تكون نظيفين. ما راح ننظر الموضوع أكثر من هيك. شد الحيل تمام، فصل تمام الجدران، لا تحاول الكرسي يحط بالجدار مشان يعني أرجع الكرسي على الجدار، خلوا واحد دايم عنوان. الطاولات أي واحد يحصل على طاولة شيء قطعة قماش يمسحها وينظفها. احنا رايح نجيكم مرة ثانية، نبغى نشوف الوضع مختلف. طبعا عندكم خلفية أنتم عن الهدف من السالفة هذه النظافة، وحطينا علشان تحفيز لكم وللمدرسة كلها بدون استثناء. في رحلة وفي جائزة لكل طالب. الرحلة تحدد باختباركم تختارون وين تروحون، ولكل طالب 100 ريال. جائزة واحتفال على مستوى المدرسة هنا. تخيل أي فصل ثاني مثلا ثاني ابتدائي أو أول أو ثالث يفوزون لأنهم أنظفوا. لو قال لك واحد أي شخص مر قال فلان أنظف منك تزعل على نفسك. أي صف أو أي طالب مستوى سنه أقل من سنك أو حتى مستوى لازم تكون أنت أنظف الموجودين، أفضل الموجودين. دائما الإنسان يبحث عن الوضعية الجيدة له. يوم هو صف ثالث أو صف رابع أو أي صف ثاني ويقول لك فلان لو تمشي وياه قال فلان أنظف منك تبغى تزعل نفسك. وزي ما قلنا أنتم عنوان نظافة لكم. إذا كنت نظيف بالبيت ما راح تكون نظيف هنا. والنظافة بحد ذاتها ما هو بس المكان الاتحاد. برا نفس القضية. إذا وصل اسم أي طالب إنه ما شال مكان الأكل اللي حطه راح يشتغل بالوسط الطائي، يعني تضيعون أنفسكم بأنفسكم. برا تروح هناك تاكل شيل المكان اللي تكلم تحطه في الزبالة. وإذا شفت أحد يقول لك مشاكل له شيء وحافظ على النظافة هنا برا. لأن تقول راح يكون شامل، زي ما قال الأستاذ الأسبوع الجاي راح تكون ملاحظات على السجل، كل الأوراق اللي حطت هنا على الدار راح تعبى مستوى الطلاب بضافتهم ملاحظات عليهم، يعني الله جمع النتائج ويشوف منهم نص ثاني. وفوق كل الجوال رحلة من الصبح جئنا إلى السكون موجود، روح المكان تحدد له 100 ريال كل طالب يعمل بالإكرام. بصراحة فصل ممتاز. أهم شيء هذا ينعكس على مستوى هم بارع قدوة المدرسة. صعبة جدا. مجرد تتخيل انتم اكبر طالب بالمدرسة والله السادس صح؟ نعم. طالب الصف الاول راح يبتدي راح يعمل مثل ما تعمل انت. انا لما اشوف اشيل الفاينة واطشها بالارض شافني طالب الصف الاول انا بطشها بالفاينة يصير طش وراي. اما لما يشوفني الفاينة هاي شلتها وجبتها على الزميل الزبالة وطشيتها محتاجة. لما يشوفني آكل بطاطا وشرب عصير طشيتها بالأرض بالساحة المدرسة اسمها فشل. ولا إذا شافني حطيتها بالسلة أي أحسن حطيتها بالسلة طيب أنا أخسر شيء إذا حطيتها بالسلة؟ لا. فيها جهد، فيها ثقل أشيل كذا؟ لا. نفس الجهد اللي نزلتيه طشتها بالأرض نفسه لما طشتها بالسلة. فطشها بالسلة عشان العامل يشيل. بس في فرق يا دكتور، في فرق. اللي يطشها بالأرض غير اللي يحطها بالسلة، اللي يطشها بالأرض معناته ما هو مربع. أكيد
لانه منعكس. سنة هو طالب مربى. احنا قلنا انت مرآة بيتك. اي نعم. انت المرآة تبع البيت. يعني انا لما اناظر طالب واشوفه نظيف ومرتب وعمله طاولته مقعده كتابه شنطته ثيابه اظافيره مقصوصه شعره مشط ومنظف وجهه مغسل اقول والله هذا مرتب معناته اهله مرتبين بالبيت. اما لما يجيني مهمل عامل وسخ يدينه ظفيره طويله وسخه مو قاص شعره وثيابه وسخه ويطش تحت المقعد ويشخبط على المقعد على الطاوله هاي اللي راح يدرس عليها الطلاب بعده. المشكله انه هذا الفصل دراستنا السنه الماضيه ما صار لنا 8 اشهر مستلمين المدرسه. طاولات جديده معناتها طاولات جديده الحين هاي مشخبط عليها. شلون بعد 10 سنين شلون بدها تصير الطاوله؟ مشكله. فاحنا ولا شخبط على جدار لان الجدران